سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم رايحة ندير معكم حاجة تاع زمان، يعني باش نحيو شوية التراث تاعنا وما نخلوش الوصفات تاع زمان يروحوا. اليوم راح ندير معكم شوربة فداوش ولا شوربة vermicelle. البنه البنات بنينه بزاف. اروع شوربة vermicelle هي هذه تاع زمان بطريقة جداتنا، اللي خصني برك القدرة والكسكاس تاع الفخار اللي كانوا يطيبوا عليها. انا هنا خديت شوية لحم، خديت البصل كمية لاباس بها، قليته مع اللحم والسمن bien sûr، وحطيت بوكي تاع حشيش مقطفه، وحطيت حبيبه زروديه وحبيبه بطاطا صغيرة. نخليهم هكذاك البنات. وحطيت مغرفه ملعقة قهوة طماطم مصبره. هنا هاد الشوربة تاع vermicelle ولا شوربة فداوش ما تحتاجش les épices بزاف، نحتاجو فلفل كحل العكري. انا هنا درت الحار، درتها حارة، يعني جات بنينه mais حارة. نقدروا نديروا العكري ماشي حار البنات، ولا هنايا زدت تانيك شوية قرفه وشوية ملح. يعني هذا واش فيها les épices، شوربة فداوش تاع زمان. donc هنا راح نزيد نخليهم يتقلاو شوية، نزيد لها غير قطرة ماء ونخليهم يتقلاو على راحتهم. donc هنا السر في الشوربة تاعنا، شوربة فداوش باش تجي بنينه، نخلو الدرسه تاعنا تتقلى ولا البصل يتقلى bien حتى يدبل. انا هنا في جهة اخرى راني نحضر في البوراك. bien sûr البوراك الجزائري غني عن التعريف، ما نقدروش يعني نديرو شوربة ولا بلا ما نديرو بوراك. donc هنا الدجاج، البوراك تاعي تاع اليوم درتو بالدجاج. الدجاج هذا البنات طيبتو في الاخر، رحيتو في الروبو باش يولي هكذايا شغل une pâte، ودرت له شوية crème fraîche ودرت له الجبن ودرت له معدنوس. donc هنايا façonnيت، درت البوراك تاعي مثلثات. هنا البنات بعد ما كملت البوراك هنا نولي الشريبه تاعي، الشربه فداوش. كيما قلت لكم البنات خليتها تقلات يعني مده طويلة، واحد 30 دقيقة ولا خليتها تتقلى مليح. من بعد مرقتها بالماء سخون. هنايا البنات شوربة فداوش تاع زمان كانت تطيب على القدرة تاع الفخار والكسكاس. رايحين تشوفوا كيفاش تطيب البنات اللي ما يعرفوش شوربة فداوش تاع زمان كيفاش تطيب. هنايا قلت لكم البنات استعملت الكوكوطه باش يطيب لي تمتم اللحم، parce que عندي بزاف حاجات نديرهم en même temps. donc على الطريقة تاع زمان البنات، طوماطيش نديروها في الكسكاس باش كي طيب هكذاك الشوربة، الطوماطيش هذيك تقعد تقطر عليها وطيب. ورايحين نكملوا الطريقة كيفاش البنات باش ما تفوتنيش la vidéo. هنايا خديت هذيك حبه زروديه وحبه بطاطا، رحيتهم في هذا الروبو وزدت عليهم شوية طوماطيش تاع الباطا غير شوية، وزدت عليهم شوية الماء وعاودت درتهم في المرقه. donc هنا الخضرة هذيك حتعطيها بنه للشوربه تاعنا، même temps رايحة تجينا شوية ثقيلة الشوربة تاعنا. شوفوا البنات، ناس زمان سبحان الله، الطوماطيش هذيك يديروها تفور. تولي ما شاء الله البنات. صدقوني فرق كبير بين كي نديرو شوربة عادية ونديرو هاد الطريقة تاع جداتنا، فرق كبير، تجي بزاف بنينه. donc يديروها هكذايا، يكرازيوها وتخرج من الكسكاس، تقطر على الشوربة من تحت، والبنه البنات روعه. donc هنا نكرازيها bien حتى يقعدوا غير القشور هادوك نرميهم، يعني كاين اللي يرحيوهم كامل ولا نكرازيوها هكذايا. من الاحسن نكرازيوها باش parce que الطوماطيش كي نرحيوها يروح اللون تاعها هذاك الشباب. donc من الاحسن نديرو هكذايا. هنايا نخليها تكتك غير شوية، رايحة نضيف لها حبيبه حار اختياري، يعني اللي تحب الحار تقدر دير الحار. هنايا رايحة ندير لها كمية لبس بها تاع حشيش مقطفه اللي هي القزبر، ورايحه نزيد زوج وريقات تاع النعناع. هنا تقدروا ديروا نعناع اليابس كما حبيتوا، انا هنا درت frais، ونخليها تكتك شوية. وهنا البنات bien sûr كي نديروا vermicelle يتنفخ بزاف، يعني معروف ال vermicelle يتنفخ بزاف. donc قسمت المرقه تاعي اللي طيبتها قبل ما نرمي فيها ال vermicelle، قسمتها على زوج باش نخلي نص الاخر الغدوه من داك ونرمي لها هكذاك، يعني قبل الاذان نرمي لها شوية vermicelle ونخليها طيب. وهنايا رايحة ندير غير واش ناكلو اليوم، والاخرى نخبيها الغدوه من داك. والنتيجة البنات اروع شوربة ممكن ديروها ولا ممكن تاكلوها. صدقوني البنات الشوربة هذه روعه بزاف بنينه، ان شاء الله تجربوها. واللي ماشي موالفه دير الطريقة هذه يعني تاع زمان، ماذا بيا الوصفات القدام ما يموتوش، نعاودو نحيوهم من تراثنا الجزائري. ان شاء الله كل خطره ندير معكم طريقه تاع زمان، و bien sûr جديد ما لازم نديرو جديد، mais القديم bien sûr ما نساوهش. voilà البنات ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. سمحوا لي صوتي راهو مبحبح، راهو عيان وانا راني عيانه، donc vraiment درت مجهودي باش نحط لكم الفيديوهات هادو. تهلاو في روحكم البنات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.